l'innocence des musulmans, la malice, l'intelligence et la force. شفتوا اليهود والامريكان يستغلوا العرب والمسلمين باسكو لقاونا حنا ما كان حالة. قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت الاسلام انوسون تصنتوها 15 واحد. كاين في الجزائر يتصنتوا لي فيديو اللي يضحكوهم، اللي يبردوا لهم القلوب تاعهم، وناس بكري خلاونا كلام، قالوا لنا دير على الراي اللي يبكيك وما تديرش على الراي اللي يضحكك، خاطر اللي يضحكك راه يبرد لك في قلبك، اما الراي اللي يبكيك راه يفيق فيك. اليهود والامريكان من استغلوا العرب والمسلمين كلهم جنرال، شافوهم ما على بالهمش لا بلا ريليجيون تاعهم لا بحاجه لا والو، ما متلهين بالقرايه، ما متلهين بالسياسه، ما متلهين ببلادهم، ما متلهين بهذا. استغلوكم عليها، داروا الفيلم l'innocence des musulmans. هذا كل شيء تخطيط. استغلوا الثورات العربية، خلاهم متلهين في الثورات العربية ويهرسوا في بلدانهم، وهما كانوا يتورنوا في هذاك الفيلم. كي خرجوا الفيلم زادوا لهاونا مرة واحدة أخرى encore une fois. الهدف تاعهم هما كاين ثلاثة يحوسوا يكملوا معاهم: حزب الله، سوريا، والإيران. هذا هو المقصود. نهار اللي خرج الفيلم وناضوا الشعوب العربية والمسلمة في المظاهرات، la première des choses ils ont visé حسن نصر الله باللي راه يساعد في سوريا. هذه ils ont sanctionné l'Iran pendant 180 jours على خاطر النيكليير تاعها، وما يقول لهم سلميين وما يقول لهم لا غديروا لا بومب اتوميك، لان اسرائيل راهي خايفه الى ايران تصنع لا بومب اتوميك تولي سو لا مناس دو ليران. هما يحوسوا يكملوا مع هذا لو تريونغل اللي راه داير لهم مشاكل الاسرائيليين، اللي يكملوا مع حزب الله وسوريا وايران. هما لافون صافي بيان لونطون قال لك لاكس ديمال فيزاو 5 دول، لازم البروغرام تاعهم يطبقوه ويكملوه باش تقعد إسرائيل مرتاحة البال وهي الأقوى في الشرق الأوسط، ويولي لو بتي بوسي تاعهم، يعني الولد المدلل تاع الأمريكان الإسرائيليين يتحكموا في العرب كوم دي روا، ونولوا تحت العين الإسرائيليين. هذا هو الهدف. الإسرائيليين معروفين في الحيلات تاعهم والتخطيط تاعهم من التاريخ إلى يومنا هذا، ودائما عندهم موديل لا فورس، يقعدوا تحت لا فورس، كانوا بكري تحت لا فورس تاع روم، ومن بعد وكانوا تحت لا فورس تاع ليجيبت في وقت لي فaraon، وكانوا تحت لا فورس تاع العرب لما كانوا أقوياء، والآن راهم تحت موديل لا فورس أمريكان، ويستغلوا لا فورس، يستغلوها هما ما تبحرلهمش، هما لا فورس يستغلوها، احنا لا فورس ما نستغلوهاش. هما يستغلوا لا فورس ويخدموا لنفوسهم، يعني
الإسرائيليين ما يحبوا حتى إنسان في العالم، يحبوا نفوسهم، ما يحبوا لا الأمريكان ولا العرب ولا الأوروب ولا حتى واحد، يحبوا نفوسهم. الأنبياء تاعهم جاوهم بالرسائل وقتلوهم، وكانوا يتمنكروا فيهم ويعذبوهم ويضربوهم إلى آخره. هادو الأنبياء تاعهم. كي بغيتو نتوما محمد صلى الله عليه وسلم ما يتورنوش عليه فيلم مسيء كيما هاك، حاجة بالنسبة عادية ليهم، لأن الأنبياء تاوعهم وتمنكروا فيهم وقتلوهم. بحال نبينا احنا عربي ماشي منهم صلى الله عليه وسلم. إلا تخمم بلي هاد الناس يحبوا نفوسهم لأن يعرفوا بلي هما يعني مغضوب عليهم إلى يوم الدين. Dieu les a maudits une fois pour toutes. عارفين رواحهم بلي ما يدخلوش الجنة، ولهذا ما يخلوش لو موند ترانكيل اون بي. دين أرض تاع فلسطينيين ويتحكموا في إسرائيل في فلسطين ويقتلوا فيهم كل يوم، وماريكان تساعد فيهم. ماريكان تقول بلي Je suis pour la démocratie et la paix dans le monde. Quelle démocratie, monsieur, et quelle paix dans le monde. لما خرج الفيلم كان كلشي مخطط ديريكت. ils ont visé l'ambassade américaine اللي في بنغازي، قتلوه باش تزيد الفوضى تكبر، وهذه القضية غادي تروح بعيد، لأن راهم فيزين إيران وسوريا وحزب الله. pour qu'il n'y aura pas une autre force sauf Israël في l'Orient. Exactement comme ils ont visé مصطفى العقاد اللي تورنا الفيلم تاع الرسالة، قتلوه en 2005 في الأردن. les mêmes personnes اللي قتلوا السفير الأمريكي تاع بنغازي، les mêmes personnes هما اللي قتلوا مصطفى العقاد في الأردن en 2005. لأن مصطفى العقاد فاق بهم، عرف بلي هذه سيتين غير دو كرواساد راهم يديروا فيها حرب صليبية. بوش فمها أذكرها، بغا يتورني فيلم على صلاح الدين الأيوبي كي كومونسا فيه وجا الأردن يافي فات دو مارياج، قتلوه باش ما يكملش الفيلم، لأن الفيلم تاع صلاح الدين الأيوبي يكشف التخطيط الأمريكان والإسرائيليين، يعني لا غير دو كرواساد، يعني الحرب الصليبية، ولهذا قتلوه. اللي تخموا مليح بلي هاد الناس مخططين يستعملوا الحيلة والعقل et la force c'est les États-Unis. أما الإسرائيليين التخطيط تاعهم هي الحيلة والانتليجنس، ويستعملوا المشاكل في العالم، معروفين في التاريخ من جيل إلى جيل الإسرائيليين. أساءوا الإسلام تاعنا أو رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم كما أساءوا أنبياؤهم. يعني ناس ما يحشموش، يعني معروفين، يعني في الله بيبل معروفين، في القرآن الكريم معروفين. هما فيلم تاع لا طونطاسيون دو جيزي شداروا عليه لما يضربوا في جيزي، باللي احنا كنا نضربوا كيما هاك، داروا اكثر من هاك للانبياء، قتلوهم وداروا فيهم المنكر، ناس معروفين، ولهذا ربي غضب عليهم. Il les a maudits une fois pour toutes.
ومصيرهم جهنم وبئس المصير. إذا تخموا مليح، هنا الجزائريين يحوسوا في القنوات يبوسوا فينا باش حنا تاني كنوضوا هنايا، وهما يفيز لو بترول كيما ايزون فيزي لو بترول دو العراق، خطوا للعراق وداو لها البترول تاعها حتى ليبيا. وري لي كاش في الثورات العربية دولة مستقرة، ليبيا، اليمن، سوريا، مصر، العراق، مفيش. المستقر لحد الآن في المغرب العربي هي الجزائر، ولهذا راهم يقرعونا باش نوضوا حنايا ما نوضوش، أننا نعرفوا التخطيط تاعهم. حنا الشعب الجزائري nous sommes des hommes, nous sommes des braves, nous sommes des nationalistes, nous aimons notre pays. هذه البلاد ماتت عليها 1.5 مليون شهيد، وتعذبت عليها الملايين باش جابتها وحررتها. نعطوها لهم كادو لأعداء الله ورسوله، يعني احنا خبثة. الرسالة تكون هذه هي تاع الشهداء تاعنا. حرام علينا نعطوا بلاد القوم الكافرين اللي خطوا للبلدان العربية باش يدوا لهم بترول، لأنهم راهم في أزمة اقتصادية كبيرة. ياك تخموا soyez des hommes et des braves. هادو راهم يخطوا لكم يجيبوا لك لا ديمقراسي لا ريان، يديلك البترول تاعك ويقتلك وما على بلاش بيك. هو يخمم على ولاده لافونير تاع ولاده، هكذا يخمو هما لي زاميريكان لي زوروبيان. ميخممش عليك، يعرفك انت مسلم اللي جاي يقراك. براف شوف الفيلم أساءوا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. خمم مليح، الناس راهي تخطط لنا. méfiez-vous, c'est des loups qui dorment. Wassalamu alaikum.